أهلا فيكن على بيت اللبناني. بهالحلقة بدنا نشوف كيف بنعمل مونة البندورة بالبيت. بالصيف بترخص البندورة لأنه بتكون بالموسم، وخصوصي بشهر آب وأيلول. لهالسبب بنجيب منها كميات، بنستفيد من رخص الأسعار ومنمونها. بنعمل منها مونة لكل السنة. أكيد أول شي ببلش فيه بغسل البندورة كذا مرة كذا زوم، وبرجع بنقعها بمي مع شوية خل. أكيد بقلبها وبتركها شوية بالمي منقوعة. برجع بدي صفي المي من البندورة. هلا بدي بلش شيل الشوايب الموجودة بالبندورة. بالسكينة بشيل هذا الجزء من البندورة. إذا صغيرة بخليها مثل ما هي، أما إذا الحبة كبيرة فبقطعها ل4 قطع. بكل الأحوال أكيد بدنا نشيل هذا الجزء الأخضر الموجود بالبندورة. فيكن تستعملوا أي نوع بندورة بتفضلوه. في أشخاص بتفضل العمانية، أنا ما عندي مشكل، يعني حيلا بندورة بهالموسم بتكون فيها عصارة وبتزبط لوصفتنا لليوم. أنا حكمل تقطيع باقي الكمية وبنرجع لكم تنشوف شو بدنا نكمل بالوصفة. أنا هلأ قطعت كل الكمية وحطيتها بالخلاط الكهربائي، وفيكن تحطوها على دفعات إذا كان ما بيساع عندكن، ما بيأثر. بنطحنهم على سرعة عالية أو متوسطة، ما بيأثر، بس ليصيروا مطحونين كتير منيح. يعني هلا طحنا البندورة كتير منيح مثل ما انكم ملاحظين. انا ما بشيل البذر، بخليهم فيها. فيكم تصفوها اذا حبيتوا، بس النتيجة هي زيادة لانه نحن حنستعملها للطبخ. هلا بحط البندورة المطحونة بالطنجرة، وبحط الطنجرة على النار. منضلنا حدهم، يعني عينا عليهم، ومنحركهم من الوقت للتاني. انا بحطها على نار قوية، وبس تبلش بدها تغلي بحط مع ملح. ما في مقدار معين للملح بهالوصفة، بس لازم تكون معنا هي مالحة، يعني للضاين بدها تكون شوية مالحة البندورة. هلأ تقديريا كل كيلو من البندورة بده ملعقة صغيرة ممسوحة من الملح. إذا أنتم بتفضلوا تخففوا الملح أو تزيدوه، هيدا الشي أكيد بيرجع لكم. بس مننتبه لما نستعمل هالصلصة إنه ما نملح طبختنا زيادة، لأنه هي فيها ملح. أكيد فيكن تخففوا النار لما تصير تغلي وتسمك، بس ما في لزوم تضلكن واقفين عم بتحركوا، يعني فيكن تحركوا من الوقت للتاني ما بيأثر، بس خلوا عينكن عليها. هالوصفة بتتعدل بسهولة، يعني هيدا بيرجع لكم قد ايه انتو بتحبوا انه هالصوص تكون سميكة.
انا بحب نشفها مثل ما نكون شايفين. وفيكن حتى تحطوها بالشمس اذا الشمس قوية عندكم او عندكم سطيحة او بلكون، بتصير سميكة مثل الرب. وهلا عندي هون مرتبين مغسول ومعقم كتير منيح، يعني بحطه شوي حتى بالشمس. وبدي بلش هلا اعبي فيه الصوص. وكتير مهم نعبي الصوص هي وبعدها سخنة، يعني بنطر شوية بس لتبرد وبلش عبيها هي وسخنة بعدها بالمرتبين. نترك شوية من المرتبين فاضي. وهلأ بمحرمة مطبخ بحط لها شوية خل أبيض، بمسح تم المرتبين، وبحط زيت زيتون على الوجه، وبسكر المرتبين. وهلأ بطب المرتبين وبتركه لتاني نهار يبرد. وهيدي هي بتكون خلصت وصفتنا لليوم. وهيك بنكون مولنا بندورة للطبخ لكل السنة. منخليهم بشي خزانة ما بيوصلها ضو، وبس نفتح المرتبين لنستعمله بنحفظه ساعتها بالبراد. وهي هي ان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو لليوم. اعملوا لنا لايك وسبسكرايب لما يروح عليكم اي شي من وصفاتنا، وباي باي.